सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين صلى الله بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك سبحان الله ما شاء الله الذي أنقض ظهرك سبحان الله ما شاء الله ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا سبحان الله ما شاء الله فإذا فرغت فانصب سبحان الله وإلى ربك فارغب
صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. سبحان الله. هو الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله